Bonjour عليكم يا حلوين، صباح الخير عليكم البنات. واش راكم حبيبات قلبي؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وتكونوا مهنيين وقت ما لحقتكم la nouvelle vidéo تاعي. كيما راكم تشوفوا البنات، اليوم حنديكم عند صاحبتي، اروحوا تجوزوا معايا تحضيرات عيد الاضحى المبارك 2026، يدخل عليا وعليكم ان شاء الله بالصحة والستر والربح يا العذرات تاوعي. وقولوا لي وين راكم لاحقين مع les préparatifs تاع العيد. حبيتكم كامل تخليوا لي في التعليقات وتقولوا لي est-ce que شريتو كبيشو ما شريتوش، واش درتو les gâteaux. هيا البنات احكيوا لي شوية واش راكم دايرين فيها، كاش اجواء كاش تحضيرات. انا اليوم البنات جيتكم فيديو بزاف شباب وكما يحب خاطركم، restez branchés وكملوا للاخير. فيديو متنوع فيه من كل فن شوية، فيه مشتريات، فيه بزاف حاجات شابين اللي راهم رايحين ينالوا اعجابكم. وكانت حبيبتي اللي مازال ما دارتليش j'aime، واش راكي تستناي؟ j'aime جميلي حبيبتي. هيا نحبكم كامل ترتقوا لي la vidéo ب les j'aime حبيبات قلبي. واللي مش مشتركة نقول لك يا بنت بلادي يا العزيزة يا الغالية، اشتركي وفعلي زر الجرس هكا باش toujours يلحقك الجديد تاع عالم ابتسام الملكة. قناتي بزاف شابه وفيها غير les bons plans و les bonnes astuces. المهم حبيباتي كيما شفتوني رحت عند صاحبتي، دوك نشارك معكم الاجواء عندها. وتانيك في طريقي جبت les draps تاوعي كنت خيطتهم للعيد. شوفوا لي البنات القماش هذا شحال شباب، كنت شريته من قبل وخيط une parure de draps للعيد، ان شاء الله نفرشها بالصحة ولهنا والستر. كنت حبيت هكا حاجة تاع الصيف، حاجة تاع les fleurs. شوفوا لي البنات شحال شباب، كي تفرشوه يزيد النص في البنك ديالكم. وهذا هي القماش تاع الفيتنام. وزدت شريت في طريقي هكا شوية صوالح اللي نسحقوهم نهار العيد، بالك هكا نكون فكرتكم حبيباتي باش نتوما تاني تروحوا وتشريو. ان شاء الله نكون فكرتكم. Voilà دوك نوريكم الزينات واش كنت شريت في طريقي، كانوا خاصيني وجبتهم. اني نشري هكا بشوية، كل خطره نجيب شوية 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 حتى نكمل كامل المشتريات تاوعي. كنت جبت هديه البنات القرعة تاع المايونيز voilà، وجبت هديه تاع الكيتشوب. انا بناتي هكا يحبوا les frites بالكيتشوب والمايونيز وكاع. وجبت هديه Lesieur البنات تاع la salade، جبت وحده هريسه، جبت une boîte تاع طوماطيش، وجبت رطل تاع الحميصه. ونقول لكم البنات ما تنساوش تشمخوا الحميصه، وعندي déjà من قبل الحميصه واني زدت جبت 20,000 هذاك الزيتون cassé يجي حار ومخلط fumé، وجبت 15,000 تاع المرقد و 15,000 تاع les cornichons. هذا واش كان خاصني، كيما الزيتون الكحل والزيتون الاخضر dénoyauté كنت شريتهم من قبل، تسمى هذا واش كان خاصني راني جبتهم باش هكا نديكوريهم فوق la salade. وهنايا البنات كنت عند حبيبتي، قلت لكم جوزت عندها كاع la journée، رحت ليها بناتي ما كاشهم مامش عندي راهم عند ميمتي، راني غير انا وليدي الصغيور. ايا قلت ولا غير نروح عند صاحبتي نحي شوية على خاطري ونشوف كاش اجواء راهي دايرتهم، كاش les préparatifs. رحت نقرعج ورحت ليها على غفلة هكا، طبطبت لها في الباب، كانت هذاك وين ناضت 10 تاع الصباح، لقاتني عند الباب. قولوا لي شكون اللي عندكم، شكون اللي عندهم صاحبه كيما انا؟ قالت لي يا حافظ يا سطر هكا دائما تجي بلا ما تقولي لي. قلت لها حلي الباب حلي، راني اختك انا مانيش صاحبتك، ما بيناتناش حلي الباب. قلت لها جيت نعاونك. يا مزيان حلت لي الباب، كنت خايفة غير لا تحاوزني. قالت لي عاودي خاطري ابتسام، قلت لها راني اكثر منك، حلي الباب تشوفي فرغي لي قلبك ونفرغ لك قلبي. وديت لها معايا الدوزان تاع المقروط باش ديري المقروط، هي المقروط تاعها هايل بصح البنات. من بعد finalement قالت لي ولا غير نحيتي لي غلبه يا ابتسام، قالت لي ولي كل يوم روحي لعندي نقصر معاها، قتلتها بالضحك. هي راحت خدمت لي المعجون تاع les fraises، ما لقات ما دير لي مسكينه، قالت لي les frites، انا قلت لها والله ما ناكل ما والو، وهي مسكينه قالت لي والله غير تفطري وندير لك البراج اللي كانوا فيه خاطرك. المهم استقبلتني احسن استقبال، انا صحباتي كاع يحبوني البنات، شوفوا ما عنديش بزاف صحاباتي، عندي حباباتي قلال بصح واش نحكي لكم دايريني فوق الراس. وانا تاني البنات انا تاني نحبهم ونشري لهم ومقلشتهم. المهم شريت لها جبه كيما تاعي هذيك الحمراء المراكشيه، بديتها لها قلت لها هاكي حبيبتي نلبسو matchi matchi انا وحبيبتي الشابة، زعما نقزب لها سكتو برك يا بنت باش ترضى عليا. المهم قلت لها انا ما عنديش خياتي، خياتي بعد انت هي اختي ما عنديش من غيرك. المهم مسكينه هنايا كانت تطيب لي في الفطور au même temps يدير لي في البراج، كانوا في خاطري المبرجه وكنت حبتها هكا طرية، هي المبرجه تاعها يا البنات شحال بنينه. شوفوا نبيع لكم نعطيكم الوصفة حبيباتي باش ديروها. وانا يا عبالكم كنت ساخفه على البراج هذوما في الربيع، وكيما شفتوا الربيع جا كاع الشتا وجا رمضان وكامل جا ما درناهمش حتى دوكا انا درناهم مع تحضيرات العيد الكبير وجاو من اروع ما يكون. شوفوا البنات دارت 3 كيلات تاع سميد moyen مع كيله تاع سميد شوية حرش. ودارت لهم كيله تاع السمن وراهي تبسس فيهم هكذا كيما المقروط، كيما راكم تشوفوا شغل راكي تبسي في المقروط. حنا هنايا كنا نطيبوا في الفطور en même temps راهي تبسس فيهم. ومن بعد ديك خلاتهم فطرنا، واللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال، يعني فطور صيوفي تاع الغفلة. Frites، omelette و fromage و les escalopes وكامل. وكتر خيرها حبيبتي، ربي يفرحها ويخليها لي صاحبتي العزيزة. فطرنا وكما قلت لكم اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. ومن بعد كان غسلت الماعن وحبيبتي طيبت لي الفطور لايادو، فطرتو وهي كملت البراج. البنات في وقفه دارتهم تم تم وجاو كما قلت لكم هايلين هايلين، وشهيتكم في الجنة يا العذرات تاوعي. هنايا البنات كانت طابت la soupe تاع ايادو، ايا juste هكايا نفطرو. ومن بعد ديك راحت لهاديك العجينة اي تلايم فيها بالماء كيما راكم تشوفوا البنات هكا، لايمتها كامل. ودوك نوري لكم la texture تاعها، زعما ما تلايموهاش تكون جارية ولا هكا، لايموها تكون كيما نقولوا طرية باش يجيوكم البراج تاعكم ملاح. راني شاركت معكم كامل الوصفة يا حبيباتي. ايه وما عطيتلكمش واحد السر، شوفوا كي دارت الملح دارت مغرفه تاع السكر ودارت مغرفه تاع اللحظة ودارت فيهم تاني مغرفه تاع العسل، voilà باش يجوا بنان وحميمرين وكامل. ما تنساوش مغرفه تاع اللحظة ومغرفه تاع العسل ومغرفه تاع السكر والملح bien sûr. وهنايا رايحة طيبهم كيما راكم تشوفوا، وانا راني دايرة رجل فوق رجل وراهي قاتلي قلت لك قلنا. وهنا البنات حنوريكم الغرس، نوريكم النوعية تاع الغرس البنينه. هذه هي البنات اسمو سافاري يا البنات، شحال بنين هذا الغرس، وتلقاوه لداخل نقي فيه 0% تاع هذاك اللب، ولا كيما نقول هذاك شغل كيما هذاك تاع البطانة اللي يتباع بالكيلو برك، هذاك تاع البطانة يجي يابس وتنحي له هذيك العلفه، هذا يجي مخدوم البنات، حلو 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 وبنين. وشوفوا غير تنحيوه من ال sachet تاعو ديري له هكا غير المزهر وتعجنيه شوية، هدا ما كان يجيكم طري وهايل. وبهذا اللي نديروا المقروط، انا جبت لها منه باش تخدم لي المقروط. Normalement غدوه ان شاء الله حتخدم لي quantité تاعي تاع المقروط، يعني انا كل عيد ولا هكا رمضان ولا دائما هي اللي دير لي المقروط، ديرو من اروع ما يكون. راني حصلت لها في الروضة، قالت لي يا ابتسام روحي تعلمي، قلت لها ما عنديش la patience، مانيش حابة نتعلم، راني حبتك انت ديريه لي. قالت لي اخطيني اروحي نعلمك ديريه وما تزيديش تقولي لي ديريه لي. قلت لها والله غير ديريه وتسكتي عليا. قال لك الصامت يغلب القبيح، يلحقوا المناسبات نجيب شكارتي ونجي. قلت لها وجدي روحك تشوفي. وهنايا هاي ليكم كيفاش راهي تحلها بهذوك ال sachets de congélation باش تسهل عليكم العملية، وعندها الطابع ديالهم. ودارت la première couche ودارت فوقها هكايا الغرس، دوك تزيد دير la deuxième couche. البنات شوفوا عباكم راطيت وما كنتش نحط الفيديوهات وما كنتش نصور، كي جوزنا كيف كيف ال réveillon، جوزنا كيف كيف العيد وكامل، كنت نجي عندها وكون كنت نصور لكم واحد les routines يجوا هايلين. خسارة خسارة يا البنات، بصح معليش مازال الصيف طويل ونديروا les routines كيف كيف ونشارك معاكم. ما وكان تشوفوا كان شاركت معاكم المحاجب المعارك بزاف صوالح كنا نديروهم كيف كيف. ان شاء الله الايامات الماجينه وجاي الصيف والعطله اي جات ونشارك مع حبيبات قلبي. Restez branchés برك la chaîne وقولوا لي البنات جبتوا كبيشو ولا مازال. وانا هاي لكم البنات هذا الطابع قالت لي شيتو غير كان 1000 برك، ولا غير كي نروح لل marché ودا لقيتو ولا غير نشريه au moins نولي ندير به. شوفوا البنات وجونا زاكيين، pourtant درنا quantité صغيرة. قالت لي قلبك مليح يا ابتسام، جات على حبه وجات بنينه، وقالت لي قطعت لنا ما شاء الله مسكينه هي وفرحت. وهنايا شوفوا البنات هاي لك الكوبات تسقم هكا الحبيبات ترفدهم وتحطهم في الطاجين عند هذيك الطابونه الشابة البنات، ديك الطابونه الاسطورية. بهذيك الطابونه طيبتهم وطابو يعني على حبه بسم الله ما شاء الله. دوك تشوفوا يا العذرات تاوعي. وهنا هامليك الحبات رانا نكملوا فيهم. وهاوليك الطاجين تاع الطابونه، ياك هذيك الطابونه يجي فيها طاجين البنات. قلت لها اذا يلصق لك، قالت لي والله ما يلصق لي، قالت لي نطيب فيه كلش، المعارك المحاجب الكسرة الفطيره. شوفوا البنات يطيب ما شاء الله. شفتوا حبيباتي. Voilà، وهنا راهم يطيبوا كيما راكم تشوفوا. نقول لكم شهيتكم في الجنه. وهنا قالت لكم روحوا هنا نبيع لكم 5000 الحبه، اللي يجي من طرف عالم ابتسام 5000 الحبه. قلت لها روحي برك ديري ال commerce على ظهري. قالت لي نتقاسموا، انتي روجي لي وانا نبيع. وهنا رانا نطيبوا في الحليب وفي القهوة والمعجون هذاك. الله الله، اي تعمر لي في البلاره مسكينه، عمرت لي، قالت لي دي معاك بلاره، قالت لي درتو على جالك، ربي يفرحها والله. هذه هي البنات، ورانا نحي نستقهوى، والله ما أديمها نعمة واحفظها من الزوال. وقولوا لي نتوما est-ce que عندكم حباباتكم تروحوا لعندهم يقوموكم يفرحوا بيكم؟ قلت لها الخطرة الجاية روحي انتي تصدمي عليا، ديري هدا وروحي تصدمي. هيا نشارك معكم الروتين كي تجي تصدم عليا. هذه هي الزينة تاوعي، وهام لك المعجون تاع les fraises، جا هايل، جا بنين عسل. ودرت قهوة حليب كيما راكم تشوفوا، قهوينا. الله الله، بطبع هذيك القهوة البنات، بطبع كيما راكم تشوفوا. وكانت هذه هي la journée تاعي كيفاش جازت تاع اليوم. ولا غير كنت ناوية من عندها نهبط زعما هكا نشري، والله ما خلاتني. زينة لحقنا نهاية la vidéo، نقول لكم نحبكم موت عليكم، restez branchés، حنشارك معكم فيديوهات بزاف شابين اللي راهم جايين ان شاء الله يا ربي. نحبكم ونموت عليكم ونقول لكم سلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bye bye العذراء تاوعي، نحبكم ونموت عليكم، bisous، bye bye. Merci beaucoup لجميع وحده كملت لي la vidéo للاخير، ميرسي على تعليقاتكم الجميلة وميرسي على ال j'aime. نحبكم ونموت عليكم، bye bye.